السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موسطا كيتشن. وصفة اليوم كما راكم تشوفوا معايا هي ليشو بعجينة الكراكلا. اللي ما يعرفوش ولي الكراكلا هي عجينة تجي رقيقة بزاف، نديروها فوق عجينة تاع ليشو قبل ما ندخلوها للفور باش تعطينا هذيك القرمشة والتشقق اللي راكم تشوفوا فيه من الفوق. اول حاجه راح نبدا بها هي لا كريم باتيسير. عندي حوالي ثلث كوب تاع سكر، زوج صفار بيض، راح نخلطهم مليح كامل مع بعض حتى يتجانسوا وهذاك السكر كامل يذوب. هذه الوصفه تقريبا هي نفسها تاع لي زيكلير ولا تشوروس. اللي مازال ما شافهمش راح نخليكم تحت في صندوق الوصف ولا يخرج لكم فوق الشاشه عند اقتراحات تاع لي فيديو. استعلم هنايا نشا وتانيك المقادير بالمليلتر وبالجرام راح تلقاوهم تحت في صندوق الوصف، لأنه من الضروري تتبعوا هذه الخطوات كامل مع المقادير كما راهم، لأنه ما نقدرش نعطيها لكم من غير الميزان، يعني ما نقدرش نعطيكم هكا بالميز. كما شفتوا هنا بعد ما خلطهم كامل مع بعض، شوفوا الخليط تاعنا كيف راه ثقيل، تحصلوا على القوام. من جهه تانية نروح نديروا الحليب تاعنا في كاسرونه يدفى، يعني ماشي يغلي برك يدفى، هذا مكان نخلطوه تدريجيا مع الخليط هذا تاع البيض والسكر والمايزينا، ماشي دفعه واحده، نخلطوهم مليح حتى نكملوا هذه الكميه تاع حليب كامل اللي عندنا. يعني في كل مره نضيف الحليب ونخلط حتى نكمل الحليب تاعي كاع. من بعد راح نرجع هذا الخليط تاعي فوق الغاز، نقعد نخلط حتى نتحصل على كريمه تكون كثيفه. يعني هذه لا كريم باتيسير ديجا حضرتها معكم من قبل، برك قلت لكم هذه شويه مختلفه على الاخرى، فيها حاجه زياده برك، وهذه الحاجه هي اللي راح تعطينا خفه لا كريم تاعنا. كما تشوفوا هنايا بعد ما حركتها، شوفوا كيف الكريمه تاعنا تجي وتتقال. هنا نتوقفوا، هذا هو القوام تاعنا اللي نتحصلوا عليه. من بعد راح نديرها في بول ولا نديروها كيما انا درتها في بول تاع حديد باش تجمد لي بالخف، يعني ماشي تجمد برك تقدر روحها وتبرد لي بالخف لمده ساعه حتى لساعتين. انا ما كانش عندي بابي سيلوفان، نتوما ديروا بابي سيلوفان باش ديروا باش ما تجيكمش القشره، غطيتها بالورق الطهي. هنا راح نحضروا العجينه تاع كراكلان اللي قلت لكم عليها في بول كيما شفتوا. درت السكر وزدت عليهم الدهان ونخلطهم كامل مع بعض حتى يذوب لنا هذاك السكر. نبداو نخلطو غير بسباتول، برك هذه ما تحتاجوش يعني تعجنوها ولا، برك تخلطوها بسباتول، هذا مكان. من بعد نروحو نزيدو عليها 60 غرام تاع فرينه ونبداو نخلطوها مليح حتى نتحصلوا على عجينه، يعني هي ما تجيش متماسكه بزاف. هذه العجينه من بعد كي تكملوا راح تفرغوها ودخلوها الكونجيلاتور ب20 دقيقه. انا هنا هذه العجينه كنت سما حضرتها شويه بكري، وفي الوقت هذاك اللي حضرتها فيه كنت نقارع على باطاشو تاعي تبرد، ومن بردت سما هذه العجينه كنت خرجتها من المجمد، وكان في هذاك النهار كان حمان بزاف على هذيك دابت لي. سما نتوما لازم تحضروا لاباطاشو تاعكم هي الاولى، تخلوها تبرد، يعني كي توجدوها وتعرفوا بلي صيبون لاباطاش تاعكم راهي واجده، باش عاداك تروحوا تخلوا هذه العجينه هي التاليه. يعني ما لازمش تخلوها تطلق لكم في الحمان. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. خاطر هذه العجينه لازم تديروها يعني نوعا ما جامده، تكون قاطبه روحها باش تقوا كيفاه تقلعوا هذوك الدوائر تاعكم وتحطوهم فوق لاباطاشو. كما شفتوا هنا العجينه تاع كراكلا، هذه هي اللي حكيت لكم عليها في الاولى. درتها بين ورقتين تاع الطهي وبديت نفرغ فيها، والسمك تاع العجينه تاعنا لازم يكون حوالي من 2 حتى 3 ملم، يعني ما يكونش سميك، لازم يكون شويه رقيق. كما راكم تلاحظوا معايا بعد نفوت عليها كامل بالفراغه باش نكون عندي سطح متساوي من كل الجهات. روحوا نديروها في الكونجيلاتور لمده 20 دقيقه. من بعد هنا راح نحضروا لاباطاشو، درت عليهم الماء، قرصه تاع ملح والزبده،
تخلوهم يذوبوا فوق الغاز حتى تشوفوا هذيك الزبدة تاعكم كامل دابت. من بعد تبدا تغلي، نوخروها من فوق الغاز وراح نزيدو عليها كيما راكم تشوفوا الفرينه. لازم تغربوا الفرينه تاعكم باش العجينه تاعكم تجيكم ليس ما تجيكوش فيها شوائب. بعد ما غربلنا الفرينه كيما شفتوا راح نخلطوهم كامل مع بعض. هذه العجينه تاع ليشو الا كنتوا تفرجتوا يعني الفيديو تاع لي زيكلير بالتفصيل، راني شرحت لكم بالتفصيل ممل كاع كيفاش تخدموا لاباطاشو وكاع كيفاش طيبوها. يعني طريقه الطهي راهي جد جد مهمه، لازم تتابعوا كامل الخطوات باش تنجحوا في الوصفه. اللي مازال ما شافش فيديو قلت لكم غادي نخلي لكم في صندوق الوصف ولا في اول تعليق، المهم غادي نخليه لكم ان شاء الله تحت الفيديو. هنا بعد ما شفتوا العجينه تاعي لميتها راح نرجعها تاني فوق الغاز ونقص الحراره كامل. عفوا، نقص الغاز كامل، ما لازمش تزيدولو. نبداو نقلبوا في العجينه تاعنا كما راكم تلاحظوا حتى نتحصلوا على واحد الطبقه بيضاء تظهر لنا في القاع. كي تشوفوا هذيك الطبقه البيضاء ظهرت تما تحبسوا وتعرفوا بلي العجينه تاعكم صيبون راهي طايبه. يعني هذه المرحله جد ضروريه، ما لازمش تحبسوا قبل ما تشوفوا هذيك الطبقه البيضاء. من بعد راح نخلي العجينه تاعي تبرد لمده 10 حتى ل 15 دقيقه. يعني في هذا الوقت انا اللي خليت العجينه تاعي تبرد كنت ديجا موجده كيما شفتوا لاباط تاع الكراكلا. على هذيك خرجتها من المجمد قلت لكم سما طلقت لي. نتوما مازالش ديروا هكا، لازم كي توجدوا لاباطاشو تاعكم وديروها في لابوش عاد تروحوا توجدوا لاباط تاع كراكلا تاعكم. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. دروك كيما شفتوا طلعت كاس تاع كريم فريش. انا استعملت كريمه تاع بطوش جاتني حوالي 185 غرام، هي فيها 20 سنتيلتر. تطلعوا لا كريم فريش تاعكم تخلوها على جهه. من بعد هذه لاباط باتيسير عفوا لا كريم باتيسير اللي كنت وجدتها هي في الاولى قاعد على الفيديو، زدت عليها لافاني طلعتهم مليح بالباتر. من بعد درت مزيج بين كريم باتيسير لا كريم فريش، طلعتهم هكا بالباتر كاع في رحبه كيما راكم تلاحظوا حتى يتجانسوا كامل مع بعض. وتاني هذيك لا كريم هذه كيما راكم تلاحظوا راح نعاود نرجعها للكونجيلاتور ولا للفريجيدر انا باش تبرد لي بالخف. دخلتها الكونجيلاتور لمده ساعه كامله، خلوها تكذب روحها. من بعد هنا فاتت ربع ساعه كيما شفتوا، يعني خليت لكم مراحل كيما راهم ما نقصت والو. زدت عليهم حبات بيض كاملين وبدا نخلط فيهم كيما راكم تلاحظوا قدو غير تخلطوا. هاد المراحل كامل راني شرحتهم في لاباط تاع لي زيكلير وتاع تشوروس. كيما راكم تشوفوا تخلطوا حتى تحصلوا على عجينه متماسكه. من بعد نروحو نديرهم في لابوش. وانا هنا كاين واحد الجلده تاع سيليكون يديروها سبيسيال تاع ليشو، انا صراحه ما عنديش. سما درت ورقه طهي رسمت دوائر، وهذوك الدوائر رحت فرغت فوقهم لاباطاشو تاعي كيما راكم تشوفوا. ضربت غير للفوق وخليت العجينه تاعي يعني تشوف للفوق، ما خليتهاش هكاك شغل تهود كيما راكم تلاحظوا. يعني لازم ديروها بهذه الطريقه، وحاولوا تبعدوا بين الحبات تاعكم لخاطر من بعد كي غادي ديروا العجينه هذه تاع كراكلا راح تزيد تنفخ لكم. يعني الحبه تاعكم غادي تقعد لكم صغيره كيما ديروها بلا بها. يعني كي ديروا لاباطاشو وحدها ما راحش تنتفخ كيما راهي تنتفخ دروك. ثم بعد هذا ما تخرجوا العجينه تاعكم تاع كراكلا تقسموها دوائر بمول يكون صغير، يعني يكون بريسك كيما هذيك الدويره اللي رسمتوها في المول تاعكم ولا المول تاع سيليكون. ولا لما كان عندكم ديروا الطريقه اللي درتها انا، تحطوا هذو العجينه تاعكم تاع كراكلا فوق لاباطاشو كيما شفتوا وتدخلوها للفور. وطريقه الطهي ما داكش نشرحها لكم دروك لانه ما غاديش يقدني الوقت باش نهضر في الفيديو، باش الفيديو ما يجيكمش طويل. على هذيك لازم ضروري تشوفوا الطريقه تاع الطهي كيفاش شرحتها في لي زيكلير كيما قلت لكم الخطره اللي فاتت. بعد هنا بعد ما طابوا شوفوا كيفاه يجوا هكا منتفخين وجو شغل هذيك الطبقه تاع الكراكلا اللي درناها من فوق هي اللي تحمر لها لكم وتنفخ لكم لا شو تاعكم وتعطيكم هذوك التشققات الشابين.
من بعد تروحو تحلوها من تحت بالخدمي ولا كاين واحد اللي دوي اللي يجو هاكا رقاق، تحلوهم باش ما تكبروش الحفرة تاعكم بزاف. من بعد تعمروا عادي لي شو تاعكم ولا لي شوا كراكلا، تعمروهم بلا كريم حتى تحسوها تقالت في يدكم. يعني راهي طريقة جد سهلة، وهادو المراحل لازم كيما قلت لكم تتبعوها خطوة بخطوة باش تنجحوا كامل فيهم. لازم تنقصوا حتى خطوة، من الضروري جدا انكم تستعملوا الميزان في هذه الوصفة. كما راكم تشوفوا هنايا الحبات تاوعي كيفاش جاو حمرين الله يبارك. يعني هما من البراء يجوا مقرمشين وجو بنان بزاف، سورتو هذيك الطبقه تاع كراكلا تجي فيه واحد البنه روعه، يعني خيمه تاكلوا لي شو وحدهم. راح نقسم معكم هنا حبه كما راكم تشوفوا. صفر هي المراحل تاعها تبان لك شغل صعيبه وكاع، بصح صدقوني تجي روعه. هي تبان لكم صعيبه بصح هي حاجه ما كان والو. لا كنتو تبعتوا المراحل كومبلي كما قلت لكم والنصائح اللي عطيتها لكم، اكيد راح تنجحوا ان شاء الله في الوصفه. شوفوا كيفاه تجي خاويه من الداخل ومعمره كامل بلا كريم، يعني ما تجيش هكا معجنه ولا. وحاولوا طيبوها مليح باش ما تجيكمش معجنه وتجيكم فارغه وتتعمر كامل بلا كريم. هذه هي الوصفه تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبكم فيديو ما تنساوش تخلوا لي جيم، والسلام عليكم.